وسهلا، مرحبا بكم اعزائي المستمعين متابعي ومحبي راديو هولاي قاسرين. اليوم جينا باش نتواجدوا ان شاء الله باش نواكبوا تظاهرة قاعدة تصير توا في قاعة sport Power Gym، تظاهرة تحسيسيه رياضية. هيك نعرفوا مع بعضنا شنو هو هالتظاهره هذه بالضبط. ايش فما coach اليوم في Power Gym؟ اليوم اقوى تظاهرة مع ال coach سعيدة في قاعة Power Gym. déjà عسلامة. تمت دعوتي اليوم من قبل مدام سعيدة coach de sport لحضور التظاهرة هذه في salle Power Gym pour sensibiliser les femmes. donc باش نحسسوا المرأة بضرورة باش نحكيو معاها حول سرطان الثدي. نعرفوا برشا اللي سرطان الثدي هو أول سرطان يمس المرأة في تونس، وتونس كل عام تحتفل معناها كل عام عندنا شهر اكتوبر الوردي اللي يتم فيه برشا تظاهرات كيما هكايا. نعرف يسرى حليمي من clinique شعانبي. جينا احنا طاقم طب شبه طبي للبوزقين القاعة الرياضية بقيادة مدام سعيدة شكشوك. حبينا نعملوا حملة توعوية للنساء اللي موجودين لهنا باش نذكروهم اللي العلاج التفطن المبكر خاصة للمرض هذا يكون انه هي تكون تراقب روحها بصفة مستمرة. مرحبا بكم. نحب نقدم روحي ساعة. أولا مرحبا بالحضور اللي حضروا معنا اليوم في قاعة الرياضية ببوزقين للتظاهرة. هي تظاهرة صحية رياضية صحية وتحسيسية وتوعوية في نفس الوقت. وأنا كشخص ممثلة نمثل أننا مرشدة صحية، معناتها يخصني الموضوع نتاع سرطان الثدي بحكم الحدث يفرض روحه اكتوبر الروز. جينا باش نعملوا الإضافة، إن شاء الله نقدموا الإضافة، وإن شاء الله التظاهرة اللي هي تحت إشراف الأستاذة سعيدة شكشوك نشكرها على اللفتة هذه اللي هي فكرت معناتها باش تعملها في بوزقيم وكل ما شيء، ومعناتها تحت الحضور هذا، وحسيتها اللي هي حصة تحسيسية. أنا إكرام غرسلي، surveillante clinique شعامبي نتاع ال maternité clinique شعامبي. جيت أنا و les sages-femmes الطاقم الطبي، نسقنا مع مدام سعيدة ال coach نتاع Power Gym إن باش نعملوا الحملة Octobre Rose. هذه déjà تظاهرة معروفة ياسر إن كل أكتوبر نعملوها. فرحانين إن باش نوعوا النساء باش يفهمونا كيفاش لازمهم يعملوا les examens حتى ويبداو في ديارهم، وإن شاء الله. عسلامة، أنا وئام خضراوي، sage-femme clinique شعامبي. جينا اليوم salle Power Gym بمساعدة مدام سعيدة شكشوك باش نفسروا لبرشا نساء على ال cancer du sein، كيفاش العباد انها تفقد رواحها كل شهر ولازمها تفيق برواحها. اهلا وسهلا، مرحبا بكم، نورتوني وشرفتوني برشا اذاعة اولا القاسرين. اليوم تعدت تظاهرة مزيانه برشا في قاعة Power Gym. صار التنسيق بيناتي انا وطاقم طبي بمساحة الشعامبي، مشكورين على حضورهم. نوروني لهنا، وصارت حملات تحسيسيه توعوية كذلك رياضية بين النساء. فرحانة بوجود نساء بوزقام، مشكورين الطاقم الطبي من مساحة الشعامبي، مشكورة إذاعة أولا القاسرين على دعمكم.